السلام عليكم، معكم كولي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب موجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. في مصطلح دائما يتم استخدامه في علم النفس واللي هو مصطلح المكيافيلية. شنو هالمصطلح؟ هالمصطلح يعتبر وصف للشخصيات المخادعة والماكرة، وهالشخصية دائما تبرر أي فعل مقابل أنها تحقق هدف معين. فقصة اليوم أطلقوا عليها جريمة المكيافيلية بسبب كمية المكر والخداع اللي فيها، وفي الواقع هذا كان أفضل وصف لهالقصة. Well, Jerry, police got an anonymous call around 2:30 this morning to come to this little tan home you can see behind me. When the officers got here, they found the man and the woman were shot to death. في ولاية كنساس بأمريكا كان في رجال اسمه بيت كونز يعيش بهالولاية مع عائلته بسلام. بيت كان متزوج وعنده 5 أطفال وحياته مستقرة. بمجرد أننا نشوف الصور نحس أنه رجال طيب وكذلك محب لعائلته، لكن لما جاء اليوم 8 من مايو 2008 اللي كان يوافق يوم الاثنين، بهاليوم طلع بيت من بيته مع ولده وبنته علشان يوصلهم للمدرسة، ولكنه هو بالطريق حاصرته سيارات الشرطة فجأة من كل الاتجاهات، وتم القبض عليه بتهمة القتل المزدوج، بمعنى أنه قتل شخصين. شنو اللي صار؟ خلونا مع بعض نرجع لليوم اللي قبله. في اليوم اللي قبله اللي هو يوم الأحد، الساعة تحديدا كانت الساعة 2:21 دقيقة بالليل. بهذا الوقت اتصلت وحدة اسمها كاثلين بأمها، وكانت كاثلين تبكي ومنهارة وتقول حق أمها بيت اقتحم منزلي ومعاه سلاح ويبي يقتلني أنا وزوجي كارل، وإن بيت كان مغطي نفسه بالكامل عشان ما حد يشوفه. وفي نهاية المكالمة صرخت كاثلين وانقطع الاتصال. هني أم كاثلين طلبت من ولدها إنه يتصل بالشرطة بأسرع وقت، وفي تمام الساعة 2:30 كانت الشرطة موجودة في بيت كاثلين واقفين قدام جثتها هي وزوجها بعد ما تم قتلهم بالرصاص. أول استنتاج لاحظته الشرطة في خلال دقائق من دخولهم للبيت هو إنه تم قتل كارل بالأول، معناتها كارل مات قبل كاثلين، بعدها تم قتل كاثلين. بس لما دققوا على كاثلين حسوا إن كاثلين مو ميتة مقتولة بل ميتة منتحرة، يعني كان من الواضح ان كارل ميت قتل وكاثلين ميتة منتحرة، لان في الواقع ما كان في اي اثار اقتحام للبيت او اشياء مكسورة، ولا كان في اي مسروقات من البيت، والاغرب هو عدم وجود اي بصمات على المسدس اللي هو سلاح الجريمة اللي اساسا كان بجانب جثة كاثلين. لكن الشرطة اخذت المكالمة اللي صارت بين كاثلين وامها بعين الاعتبار، وان مثل ما قالت كاثلين لامها ان بيت اقتحم منزلها ومعاه سلاح وبعدها صارت هالجريمة. وكذلك الشرطة حصلوا الباب الامامي للبيت كان مفتوح لما وصلوا. كل هالاشياء كانت ادله كافيه بان بيت هو المسؤول. هذا غير ان كاثلين كانت مصابه بطلقه في راسها من ورا، وهالشيء تقريبا صعب احد يسويه بنفسه اذا كان مقرر انه ينتحر. لكن السؤال هو ليش؟ وشنو علاقه بيت كاثلين وزوجها؟ اذا بنتعرف على كاثلين اكثر نقدر نقول بانها التقت بزوجها كارل في بدايه حياتها، ووقتها كارل كان عنده بنت عمرها 10 سنوات، ومع مرور الوقت صار عندهم حفيده. ما في تفاصيل كثيره عن علاقه كاثلين ببنتها وزوجها، لكن الأكيد هو أن في ليلة الجريمة كانت بنتها مخططة أنها تنام عندها بالبيت، لكن حسب كلام البنت أن كاثلين رفضت هذا الشيء، قالت لها لا تنامين عندي اليوم وخلنا نأجلها حق يوم ثاني، لأن حاليا قاعدين نمر ببعض المشاكل. أكيد البعض منكم قاعد يتساءل إذا كان في مشاكل بين كارل وكاثلين. هالشيء ما كان معروف، ما تم ذكرها بالقصة. اللي تم ذكرها بالقصة بالعكس كانوا متفاهمين ويحبون بعض، لكن في هاليوم بالتحديد صار بينهم شجار كان عنيف وكانت الأمور متلخبطة. ما ندري إذا هالشيء فعلا صار أو لا، لكن هالمعلومة هذه كلها كانت شهادة من بنتها، بس بنتها بهذاك الوقت ما كانت موجودة معاهم بالبيت، بس قالت هالمعلومة. إذا منو اللي ممكن يأكد لنا هالمعلومة؟ أكيد الجيران، لأن إذا في شجار عنيف في صراخ وصوت عالي، فالجيران هم اللي راح يأكدون لنا هذا الشيء. بس رأي الجيران كان مختلف، يقولون ما كنا نسمع صوت أي شجار ولا أي شيء غير طبيعي بالبيت. حرفيا ما ندري بهالليلة هذه شو اللي صار، بس اللي نعرفه ومتأكدين منه إن انتهى فيهم بالمطاف بهالليلة بالموت، وما نعرف شنو السبب. خلونا مع بعض نسمع اتصال 911 الاتصال بالطوارئ الشرطة اللي صار بين أخو كاثلين والشرطة. And she's had some run-ins with this one guy. She called him Fisted. He's there trying to kill her and her husband. He's there now. She said he's breaking in with a gun in his hand. Okay, and the guy that's supposed to be there, the suspect, what's his name, or do you know? What's his name? Pete Coons?
بيت هو الشخص اللي قالت كاثلين عنه انه اقتحم منزلها ومعه سلاح. خلونا مع بعض نرجع بالزمن الى 2005. بهذاك الوقت كانت كاثلين تشتغل بالاتحاد الائتماني، واللي هو مؤسسة مالية غير ربحية تقدم نفس خدمات البنوك لكن مع مميزات اكثر. في هالفترة قررت انها تشتغل بدوام جزئي، وهالدوام الجزئي هو انها تعتني باحد كبار السن مقابل $300 شهريا. ومنو كان هذا الرجال؟ هالرجال كان هو ابو بيت. ابو بيت كان طبيب بيطري متقاعد، وكان يعاني من امراض كثيره، وفعلا كان محتاج لعنايه، وكاثلين كانت هي الشخص الوحيد اللي يرعاه ويعتني فيه حتى بعد وفاه زوجته. ابو بيت كان حيل طيب ورجال كبير بالعمر، وانتم تعرفون الاشخاص الكبيرين بالعمر اغلبهم يكون فيهم هذه الطيبه. فبعد ما توفت زوجته عطى كاثلين بعض المجوهرات اللي كانت مات زوجته. المهم ابو بيت توفى سنه 2007، وكانت كاثلين هي المستفيده من بوليصه التامين على حياته. هذا غير انه كتب لها بيت باسمها. ومن اللي سمعناه يتضح لنا ان علاقه ابو بيت بكاثلين كانت اشبه بعلاقه الاب وبنته، لكن في الحقيقه والواقع بيت كان ابنه الوحيد وما كان يقدر يكون معاه طول الوقت. وبالنهايه كل ورثه راح لكاثلين، لان ابو بيت سجل كل شيء باسم كاثلين وعطاها. شيء غريب ان ابوه يموت وهو ما ياخذ ولا شيء من الورث، الورث يروح حق شخص غريب مو من العائله. انزين شنو راي كاثلين ببيت؟ كاثلين كانت توصف بيت بانه متعاطي مخدرات وغير مسؤول، هذا غير انه ما كان يسال عن ابوه. وتقول والحين جاي يسال عن الميراث؟ انت ابوك بحياته ما كنت تسال عنه، جاي الحين تسال عن الميراث والفلوس؟ وبطبيعة الحال بيت ما كان راضي عن هذا الشيء نهائيا، واتوقع ما حد ابدا يرضى عن هذا الشيء، انه ورث كامل قاعد يروح حق شخص غريب مو من العائله، وهالورث هذا من حقه هو. من هني شبت الخلافات بين كاثلين وبيت، مشاكل وقضايا ومحاكم، ودخلوا في صراعات طويله حتى لدرجه انه قبل ما تموت كاثلين بايام تقابلوا في احد المحلات كاثلين وبيت بالصدفه طبعا، وتهاوشوا هوشه قويه. وكانت كاثلين تتهمه بسرقه اشياء من بيت والده. تخيلوا وحده غريبه مو من العائله، انتم صاير خلاف بينكم وبينها لان هي ماخذه الورث كامل وانتم مالكم ولا شيء، وتشوفكم هذه بالسوق ويصير بينكم خلاف وتتهمكم بانكم انتم سارقين من بيت ابوكم. زين منو انتي؟ وتهاوشوا هوشه قويه، وكانت كاثلين تتهم بيت بان بيت سرق اشياء من بيت ابوه بدون لا هي تعرف، بدون معرفتها. تخيلوا وقحه، يعني انت ماخذه الورث كامل وانت شخص مو من العائله، والشخص اللي له الاحقيه انه ياخذ اللي هو ولده ما اخذ ولا شيء. فوق هذا تتهمينه بسرقه منزل ابوه الميت، ابوه مو ابوك. صراحه انا لما وصلت هني شخصيه غريبه، بس خلونا نسمع تفاصيل القصه اكثر عشان اصدمكم اكثر. بهالوقت كانت كاثلين على وشك انها تنتصر بهالقضيه، وكانت تدري ومتاكده بان الامور راح تمشي لصالحها. وهني نقدر نفسر اكثر ليش الشرطه وهيئه المحلفين استبعدوا نظريه انتحارها، انها ممكن تكون منتحره مو مقتوله. في الواقع كاثلين ما كان عندها دافع او سبب تسوي هالشيء انها تنتحر وتتحول القضيه الحين الى قضيه قتل، والمشتبه به الرئيسي هو بيت. بعد ما ألقوا الشرطة القبض على بيت، فتشت الشرطة بيته والكمبيوتر ماله، وأكيد استجوبوا زوجته وأولاده. عائلة بيت قالوا إن بيت كان موجود معانا طول الوقت، ما طلع بهالليلة أبدا. زوجته أقسمت إنها كانت شايفته نايم جنبها بهالوقت اللي صارت فيه الجريمة، وإنه ما طلع من البيت، بس ما طلع من الغرفة أصلا. وهم بنته قالت ان انا شفت ابوي كان قاعد يستخدم الكمبيوتر الساعه 2 بالليل، يعني كان موجود بالبيت كذلك. وهو تقريبا هذا الوقت مقارب للوقت اللي اتصلت فيه كاثلين بامها لما قالت لها بيت داخل علينا ومعاه سلاح. لما فتشوا الشرطه جهاز كمبيوتر بيت اتضح انه فعلا كان في شخص قاعد يستخدم هذا الكمبيوتر بهذاك الوقت بالضبط، بس الشرطه ما كانوا متاكدين هل بيت اللي كان يستخدم الكمبيوتر او شخص ثاني، بالرغم من ان بيت حاط كلمه سر وكلمه سر خاصه فيه وهذا كمبيوتر الخاص يعني ما حد يستخدمه غيره. هم اعتبر الشرطه ان هذا ما يكون دليل قاطع على ان اللي استخدم الكمبيوتر هو بيت، ممكن يكون شخص ثاني. فريق الدفاع اللي كان يدافع عن بيت قالوا ما يصير نربط بيت بمقتل كاثلين وزوجها بدون اي دليل مادي، يعني مثلا ما في بصمات لبيت ببيتهم ولا اي شيء يخص بيت بمسرح الجريمه، فشلون يتم اتهامه؟ بس بالنهايه لو نرجع على الاتصال اللي صار بين كاثلين وامها، كاثلين قالت ان بيت عامل حسابه ومغطي نفسه بالكامل. واذا نبي نحلل الموضوع مع بعض، فعلا ممكن يكون بيت هو القاتل لان في كره بين بيت وكاثلين، وفي احتماليه كبيره ان بيت يبي يتخلص من كاثلين باي طريقه من الطرق قبل لا تفوز بالقضايا. وهذه هي النظريه اللي دعمتها الشرطه وشافوا انها جدا منطقيه، خصوصا ان عندهم مكالمه هاتفيه واللي تعتبر دليل حيل قوي ضد بيت.
بعد يومين من المناقشة أصدرت هيئة المحلفين حكم شوي غريب، وهو أن اللي قتل كاثلين مو هو نفس الشخص اللي قتل كارل زوج كاثلين. يعني معناته تقريبا يكونون شخصين كانوا موجودين بمسرح الجريمة وسووا هالجريمة، واحد قتل كاثلين وواحد قتل كارل. وقالوا هيئة المحلفين ان اللي قتل كاثلين هو بيت، لكن بيت كان بريء من قتل كارل. ادري ان الحكم غريب، لكن هذا الشيء اللي قدروا يوصلوا له بعد تحقيقات طويلة. ومن هني تم الحكم على بيت بالسجن المؤبد بدون إمكانية لإفراج مشروط. كاثلين كانت ترعى والد بيت، وكان جزاءها القتل بعد ما حقد عليها بيت. الطمع يسوي أكثر من كذي صح؟ لكن هل هذا هو كل شيء؟ هل خلاص انتهت القصة هني؟ طبعا لا. بعد الحكم على بيت طلعت عائلة بيت وطلعوا معلومات حيل مهمة عن كاثلين، أشياء تصدم، غيرت مجريات القصة 180 درجة. قالوا عائلة بيت إن والد بيت كان رجال كبير بالسن ومريض، وإن كاثلين كانت تستغل هالشيء بأنها تاخذ منه فلوس، أو بمعنى أصح كانت تسرقه. وفي أحد المرات راح بيت عشان يزور أبوه بعد ما انقطع عنه فترة بسبب أشغال الحياة، فشاف بيت وجه أبوه في خدوش في أحد طاقة، وكأنه تعرض للتعنيف والضرب من شخص ما. وللأسف والد بيت ما كان يعرف منو اللي سوى فيه كذي، لأنه رجال كبير بالعمر ومصاب بالزهايمر، ينسى ما يدري ايش اللي صار له. فهني بيت على طول راح لكاثلين وتهاوش معاها، ورفع ضدها دعوة بتهمة تعنيف والده، لأن هي الوحيدة موجودة معاه بالبيت والمفروض تعتني فيه. لكن كاثلين طلعت من هالقضية وما صار لها شيء. بعد ظهور هالمعلومات وتقريبا بعد سنة من سجن بيت، فريق الدفاع اللي كان يدافع عن بيت شافوا ان عندهم فرصة اكبر يدافعون فيها عن بيت، ورجعوا يطالبون بمحاكمة جديدة، وطلبوا من القاضي انه يركز اكثر بحجة غياب بيت، ان بيت بهذاك الوقت كان موجود ببيته، فشلون يسوي جريمة وهو موجود ببيته، بالذات ان عائلته كلهم اجمعوا بان بيت كان موجود بالبيت وما طلع من البيت نهائيا. هذا غير جهاز الكمبيوتر اللي يثبت ذلك بعد. المهم في وقت محاولاتهم للدفاع عن بيت ظهر واخيرا شاهد جديد، اللي هو يعتبر الشاهد الاول والوحيد والاخير بالقضية، واللي هو زميل بيت بالسجن. تخيلوا. خلونا مع بعض نسمع شهادته. Name, who are we talking about? AKA Pete. Pete. Okay. He told me that he thought about doing something to these people and nobody was going to be able to figure out he did it. He would tell me stuff about his criminal case and get real mad and talk about committing the crime and get away with it. You used the words, repeating what Pete had told you, that he, quote, covered his tracks. Oh, he said that multiple times. Okay. He told me that he thought about it for quite a long time, about doing something to these people, about what they did to his dad, and nobody was going to be able to figure out he did it. Did he indicate to you how he exited his house in order not to alert or stir anyone within the home? He told me that he went out the bedroom window, that he had a hard time getting out the bedroom window. He claims that he's like real big at the time, but he was laughing about it. But he finally got out the window. He said, I went over there in my Jeep. I didn't use my personal van, my family van. He also, in the same conversation, told me that he had his wife sell the Jeep to get rid of it so that it wouldn't be around. مثل ما سمعنا قال الشاهد إن بيت اعترف له إن هو المسؤول عن هالجريمة، وإنه كذلك اعتقد بإن ما راح يتم كشفه، ما راح يدرون عنه أو ما راح يتعرفون عليه، لأن حسب كلام كاثلين لأمها إنه كان مغطي نفسه بالكامل. وهني ترجع أصابع الاتهام كلها على بيت مرة ثانية، والسؤال اللي يطرح نفسه في الواقع حتى بعد ما تم اتهام بيت بالجريمة كان في تساؤلات كثيرة. بحسب شهادة زميله بالسجن قال إن بيت ما طلع من الباب، طلع من الدريشة الشباك، وهالشيء يعتبر شيء غريب بحكم إن بيت كان وزنه بهذاك الوقت 113 كيلو، فمن الصعب جدا انه يطلع من الدريشه، بالذات ان الدريشه كانت صغيره اصلا ما تكفيه. كان اسهل له انه يتسلل ويطلع من الباب. وهم بعد كذلك قال الشاهد ان بيت اعترف له انه باع سيارته الجيب عشان يبعد التهمه عنه، وفي الواقع بيت كان بايع سيارته قبل الجريمه باشهر وباعها بعد ما تقاعد لانه كان محتاج فلوس، وهالشيء كان كله مثبت بالاوراق. في شيء اخر يعتبر غريب ولفت انتباهي، واللي هو لما الشرطه استجوبت والده كاثلين قالت لهم انه بعد ما اتصلت عليه كاثلين وكانت تستنجد
موجود فيني ما سمعت أصوات حول كاثلين. كان الوضع هادي، يعني ما سمعت مثلا صوت بيت قاعد يهددها أو يصرخ عليها مثل ما المفروض يصير. الحين السؤال المهم، على أي أساس اعتبروه إنه موجود؟ حرفيا ما في ولا دليل مادي. وفي سؤال أهم بواجد، ليش أصلا كاثلين اتصلت بأمها؟ ليش ما اتصلت بالشرطة؟ نقدر نقول بأن كاثلين ما اتصلت بالشرطة لأن الاتصالات بين المتصل والشرطة تكون مسجلة، والشرطة هني راح تحلل الموضوع، راح تحلل المكالمة. في أسئلة واجد، وأتوقع بالنسبة لي أنا وضحت الفكرة، يمكن لكم وضحت، بس خلونا نسمع البلاوي الأكثر. للأسف كل هالأشياء هذه ما تم أخذها بعين الاعتبار إلا بعد مرور 10 سنوات. في 2018 بدت الحقيقة تظهر لما رجعوا لمسرح الجريمة. مثل ما قلنا بيت ما كان له أي بصمات بمسرح الجريمة، في المقابل كانت بصمات كاثلين موجودة وبوضوح على المسدس اللي هو سلاح الجريمة. وأثناء المناقشة ظهر مرة ثانية الشاهد اللي قال إن بيت اعترف له بأنه هو اللي سوى الجريمة، بس هالمرة الشاهد لما طلع اعترف بأن شهادته كانت كذب. كذاب. بيت ما اعترف له ولا قال عن هذه الأشياء كلها، فقط هو طلع وقال أنا شاهد وبيت قال لي كذي. تخيلوا، اعترف بأنه كذب بشهادته مقابل أنه راح يخففون عنه السنوات بالسجن. وهم قال أن في أيادي من داخل الشرطة كانوا يضغطون عليه ويهددونه بأنه إذا ما قال هالشيء راح يزيدون عليه السنوات. يعني تخيلوا من الشرطة نفسهم كانوا يهددون هذا، يقولون له اطلع واشهد أن بيت هو اللي سوى الجريمة هذه وقال لك عن التفاصيل هذه عشان نخفف عنك سنوات، بس إذا ما طلعت وشهدت راح نزيد عليك سنوات. قصة غريبة، حرفيا من أغرب القصص اللي مرت علي أن الشرطة تسوي هالشيء. فلما الشرطة لقنوا هذا الشاهد أنه يقول هالكلام هذا يوضح لنا أن الشرطة عجزت عن حل هالقضية، وخلاهم يثبتون وبأي طريقة أن بيت هو القاتل ويسجنونه وينهون الموضوع. علشان كذي طلعوا لنا هذا الشاهد، لكن بيت ما اعترف بأي شيء وكان متمسك بأنه بريء. بعدها ظهرت أشياء أكثر عن كاثلين. كاثلين كانت فعلا تستقل والد بيت، هالشيء ما كان مجرد اتهام من بيت، هالشيء كان واقع ومثبت. كانت فعلا تسحب من حسابه البنكي مبالغ هائلة، وهي اللي كتبت البيت باسمها. استغلت الزهايمر اللي عند أبوه، وهي بعد اللي غيرت بوليصة التأمين وخلتها باسمها بدون توكيل رسمي. حتى أن البنك جمد حساب أبو بيت لأن البنك نفسه شك بأن في نشاط مشبوه قاعد يصير بحساب الأبو، في شيء غريب قاعد يصير بحسابه. خلال 6 أشهر بس قبل وفاة أبو بيت صرفت كاثلين لنفسها شيكات بحوالي 28,000 دولار، وسحبت كذلك 12,000 دولار من حساب أبو بيت، وكذلك كتبت البيت باسمها كأنها قاعدة تجهز لشيء وشيء كبير. وخلال هالفترة كان بيت يحاول كثير انه يزور ابوه، لكن كاثلين كانت تمنعه وتعزل عن اهله تماما. ولما قدر بيت انه يشوفه اخيرا اكتشف الجروح اللي بوجه ابوه، واكتشف ان كاثلين كانت تسيء المعامله لابوه وتعتدي عليه بالضرب. وهني نكتشف ان بيت ما رفع عليها القضايا بسبب انه ما راح ياخذ ورث، وانما القضايا اللي رفعها اساسا لانها كانت تسيء معامله ابوه، مو بس ماليا حتى جسديا بالضرب، وكانت تستغله كل هالوقت. بيت قال انا كل همي اني اخذ حق ابوي من هالشيطانه، لقبها بالشيطانه لانها حرفيا شيطانه. شوي راح تعرفون ايش كثر هي شيطانه، اللي سمعتوا هذا كله ولا شيء. فالقضايا اللي رفعها بيت على كاثلين كانت كلها تتكلم عن التعنيف اللي كان يتعرض له ابوه، ولا قضيه من هالقضايا تتكلم عن الورث او فلوس. والأسوأ ان والد بيت ما كان الشخص الوحيد اللي استغلته كاثلين. اكتشفوا ان كاثلين لما كانت تشتغل بالاتحاد الائتماني مارست الاحتيال على الكثير من الناس وخدعت الكثير، وخذت شيكات مزيفة بحوالي 12,000 دولار. بس تخيلوا معي ان كل هالاشياء هيئة المحلفين ما كانوا يدرون عنها. اذا تتذكرون بداية القصة قلنا ان الشرطة شافوا ان كاثلين ما عندها اي سبب لانها تنتحر. الشرطة بهذاك الوقت ما كانوا يدرون ان هالانسانة عندها الكثير من الاسباب اللي تخليها انها تنتحر. كاثلين شافت نفسها متورطة بالكثير من القضايا، من اختلاس اموال في عملها الى سرقة والد بيت والاعتداء عليه، وحرفيا الدنيا قفلت عليها. فاللي صار هو انها قررت تترك الحياة وبنفس الوقت تنتقم من بيت لانها حيل تكرهه، مع انه هو المفروض اللي يكرهها حيل. بس انا متاكد مليون بالمية ان هي حاقده عليه اكثر مما هو حاقد عليها، لدرجه ان حتى انتحارها سوتها بطريقه ان بيت اللي قاتلني. فتخيلوا معي السيناريو اللي صار بهذيك الليله. كاثلين اقتلت زوجها وبعدين اتصلت على امها وقالت لها ان بيت موجود ببيتنا ويبي يقتلها. بعدها قتلت نفسها بالمسدس، بس علشان ما يبين انه انتحار حطت المسدس ورا ورمت علشان يبين ان احد قتلها مو انتحار. وبكذي راح تكون هي مطمئنه
وصدمنا ان بيت الشخص اللي كنت اضرب ابوه واسرق ابوه راح يعيش طول حياته بالسجن، وتروح كل فلوس بيت اللي هو ورثه من ابوه اللي اساسا راح لكاثلين راح يروح كله لبنتها. وعلى قولة اخواننا المصريين ولا من شاف ولا من دري. فتذكرون بداية القصة لما قلت لكم ان الجريمة سموها جريمة مكيافيلية، كاثلين خدعت الكل وهي حية، وكذلك خدعتهم وهي ميتة. وفي نوفمبر سنة 2020 تم تبرئة بيت من قتل كاثلين. And as such, today I told the court that we will dismiss this case and not be requesting a new trial. And Mr. Coombs, I believe, is in the process of being released and will be able to go home today. Today is a good day. Justice was served. واخيرا طلع من السجن بعد ما قضى فيه 12 سنة ظلم خسارة. بيت قابل اولاده وعائلته بعد ما كبروا وتغيرت ملامحهم، وكذلك قابل أحفاده ولأول مرة. لكن بهالوقت بيت كان مصاب بسرطان الرئة اللي للأسف ما تم اكتشافه ولا تشخيصه وهو بالسجن. وللأسف في 21 فبراير من سنة 2021 وبعد 3 أشهر ونص من براءته توفى بيت بسبب هالمرض. أصدرت إحدى الصحف مقالة وقالوا فيها وفاته مثل إدانته الغير عادلة هي نتيجة لإهمال الدولة المستمر وسوء المعاملة. الجانب الجيد الوحيد هو أن بيت قضى آخر 3 أشهر من حياته كرجل حر محاط بعائلته. وهم بعد كتبوا جملة جدا مهمة: سرقت حياته لأن براءته لم تكن مهمة. وهني تنتهي قصة بيت اللي استمرت 12 سنة. نهاية مؤثرة، شيء جدا محزن أنه قضى كل هالوقت مجرم في عيون الناس وبعيد عن عائلته وتعاقب على شيء ما سواه. والمحزن أكثر هو أن توقعوا فيه الكثير من الأشخاص بالسجن مثل حالة بيت، استجنوا ظلم، والمجرم الحقيقي عايش حياته طول بعرض مثل كاثلين. وهذا كله بسبب الأحكام الغير عادلة وإهمال الأدلة. كاثلين كانت محتالة، كانت السبب في سجن شخص بريء لسنوات طويلة ودمرت حياته، وبالأخير هربت من هالحياة. لكنها هربت من قاضي الأرض إلى قاضي السماء. ولهني وصل نهاية مقطع اليوم. حاب أسألكم إذا كنتم متوقعين هذه النهاية أو لا، وكذلك أحب أسمع آراءكم بالقصة. فإذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك، تنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.